صباح الخير العزاز الغاليين، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى من الله تكونوا في احسن الظروف، بخير وعلى خير، وما ناقصكم حتى شي خير. يا العزاز الغاليين، يا احلى واغلى متتبعين، اليوم غنشارك معكم الفطيور ديالي ان شاء الله باذن الله. المهم البنات، انا كنشرب هاد القهوة هادي وواحدة اخرى، يعني كنشرب ديك الماركة الغاليه. انا علاش كاينين الاخرين كيقول لك راهم ما نعرف شنو هادي. انا مدمنه على القهوه، ضروري في الصباح خصني نشرب الكاس القهوه. ودابا عندي المدرسه، غنمشي للمدرسه، وقلت علاش لا ما نشارك مع العزاز الغاليين. السكر كنعمل انا غير طوبة وحده، يعني وليت كنقص في السكاكر. بسم الله، وليت البنات كنقص من السكر. انا علاش كنفشل بزاف، فاش في الصباح كنوض صعيب عليا الحال باش كنقدر نتحرك. مهم هذه هي القهوة ديالي، انا كنشرب ضروري القهوة بالحليب. وبغيت البنات نشارك معاكم اللقطات البارح الحد. عملوا لنا التكريم ديال الامهات اللي كيعيشوا بوحديتهم، وفرحوا الوليدات الصراحة الله فرحوهم بالكادوات، وعطاونا حنا تغدينا، تهلاو فينا، كلشي حلال. يعني هذه كلشي حلال. كاين عندهم هما داكشي اللي كيعملوه العمالة. ومع واحد السيد لاباس عليه طالياني، عنده لوطيلات، عنده كيبيع، نوقف الكاميرا كما قلت لكم الحبايب، لاباس عليه ديك الراجل، هو طالياني عنده لوطيلات، الصلاة على النبي، عنده لوطيلات، عنده كيبيع الغاز. يعني السيد مسك على الله، كل عام كيعمل الامهات اللي كيكونوا يعني بوحديتهم. نجيب الكاغط نمسح، راني مع طيارته هنايا. يا فاطمة وشنو عملتي؟ انا كنعمل القهوة د الماشينه، ودابا هذيك القهوة د الماشينه تسالت لي، ايوا، وكنعمل نسكافيه ومرة القهوة د الماشينه. المهم كما قلت لكم كيفرحوا الامهات. البارح صورت لكم شي لقيطه تمايا، وصورت سميتو، صورت حتى الكادوات، هما صورتهم. المهم انا كيعجبني المسمن يكون مقرمل على حقه وطريقه، عاد كنفطر به. كما قلت لكم الحباب العزاز الغاليين، تهلاو فينا البارح، عطاو الكادوات المهدي، عيطت صاحبتي تا هي جات هي وبنتها. مشينا دوزنا العشية فنا غزاله تبارك الله. ايوا ورجعت بحالي للدار. شوفوا الحبايب الجو كيفاش نوع عندنا، والله العظيم الا مرة الجو مرض، مرة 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 الصراحة. تشوفوا الجرده ترونت لي البنات، الجرده خصني نخملها. الماكينة الصابون دق شوع خرجتها حطيتها تمايا وغطيتها بديك الميكا وحطيت عليها ديك البانيو باش ما يديها الريح. انا علاش بانت ليا باقا خدامه باقا مزيانه. المهم سمحوا لي على الصداع، انا ملي كيكون هكا البرد ما تنفتحش السراجم ديك الماكينة، كنعمل لها عندي واحد ال produit spécial ديال باش كيحيد الريحة في الدار كما كتعرفوا. شعله، سمحوا لي على هذا الصداع. المهم كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وعملت معكم هذه الامسيه الصباحية مع الفطيور ديالي، وغنشارك معكم القطط اللي دوزنا البارح، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وتهلاو ليا في راسكم حتى فيديو اخر ان شاء الله. بالسلامة عليكم. هانتوما كيفاش مسمنه محمرة. البنات بالمناسبة اللي بغات العسل راه كيبيع الاخ ديالي، كاينه مرونة، كاينه العسل العادية ديال الفطور. انا صيفط ليا 2 كيلو ساليتو، وهذا دابا راه غادي نبديه كنفطر به هنايا. اللي بغاتو تخليها لي، وغادي نخلي لكم النمرة ديالو. عندهم العسل جميع مرونة، جميع النوعية ديال العسل عندهم. صراحة الله اللي شي حاجة رائعة والله العظيم. انا دابا ولفت كيصيفط لي دائما. ها نتوما زدت مع بنتا كاس، كتجيني فحال الشكل ديال هذا، كنخلطها وكندهن بها المسمن، كيعجبني انايا هكا مخلط بنتا كاس ديال الكاوكاو والعسل البلدي. Won't you ever حطهم يا الحبايب ديالي، هذا العشيوي ديالنا خفيف ظريف. عملت هنا الصلصه ديال البيشاميل، عملت معها السبيناجي والشامبينيون، عملت الصوبه ديال الفلفل الحمراء، والخضره سلقتها نص سلقه وصوطيتها في الزبيده والعطريه وسميتو، خلطت الزيت العود والزبده وصوتيتها هكا في المقله، وجات الصراحة الله ما شهيتكم فيها. المهم كنشاركوا معكم الروتينات ديالنا واليوميات ديالنا، وقبلوا علينا الله يجازيكم بخير. المهم تاجيت نتعشى انا والمهدي، قلت له ضروري ومحمد، قلت لهم ضروري غادي نصور هذا الشيء. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. صراحة الله جات واعرة هاد الصوبه ديال الفلفله، كنتمنىكم تجربوها. وهاد الخضرة هكايا كتصوطيها غير نص طيبة، كتسلقها نص سلقه وكتصفيها وكتصوطيها في الزويته وشوية الزبيده والعطريه، ايوا صافي. وهذا العشاء ديالنا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم.